السلام عليكم les fans ديالي، كي دايرين نتوما؟ بخير؟ كي دايرين مع الرياضه؟ الحمد لله. قريب ان شاء الله ندير لكم live ونوريكم كيفاش ال programme ديال la salle وكيفاش ال muscle ديالي développa دغيا بشوية النظام الغذائي وشوية البروتين ضروري و les acides aminés. المهم تبعوني بزاف في la page ديالي ديفن ديمون. المهم عافاكم ما تخسروش الهضرة في les commentaires. donc انا درت داك الفيديو الاول اللي كان لقى الشهرة ديالي، اللي كان هو داك الفيديو اللي كان دار وغير كنت كنضحك مع les amis ديالي في الواتساب، وفي اخر داروا لي واحد الشهرة كثيرة اللي ولا الناس كيبغيو يتابعوا ديفن دمون في la page ديالي. المهم غندخل لكم بالبروغرامات وغادي ندير لكم ال live ان شاء الله وغادي تتبعوني مزيان. وكاع اللي ساء الظن فيا باقي ما كيعرفنيش مزيان. انا راه ما من دوك الناس اللي خايبين. انا اللي يعرفني مزيان راه غادي يحكم عليا، وكنتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم وما تخسروش الهضرة في ال commentaire، حيت ما مزيانش على حسب الناس الاخرين اللي كيتبعوا ال commentaire وكيهضروا مزيان. كنشكركم بزاف. المهم عندي هنا هذا كيتسمى الكاسيين. الكاسيين هو مكمل غذائي اللي كيبقى 9 سوايع في الذات. تقدر تشربو بالليل ملي تكون باغي تنعس، كتبقى les effets ديالو في الذات، كيغدي لك الذات ديالك، كتبقى شبعان حتى الغد ليه تقدر تاكل. يعني كيخلي لك الفيتامينات وكاع les protéines اللي بقات في الذات ما كتمشيش. عندك هذا بالناس اللي بغاو يطيحوا شوية من هازين شوية الماء وهازين شوية la graisse، عندهم هاد ريبيت فليك. ريبيت فليك هو كيحيد la graisse كيطيح الوزن. كان نفعني انا، كنت شفتو في الفيديو ديالي الاول، كنت شوية عامر وداير الشعر بحال هكا. من بعد درت واحد الحمية غذائيه، حيت déjà انا راه من زمان وانا كنتحرك ديما، تنقطع وتنرجع، تنقطع وتنرجع. وكانت هاد الرجعة ديالي كانت لونساتني مزيان، درت فيها غير 3 شهور، ال muscle ديالي كاع الذات ديالي تبدلات، فهمتي؟